ازيكوا شباب؟ تعمل ايه يا حمزه؟ نعمل فشار. نعمل فشار. ماشي يلا. نحط اول ايه؟ استنى، نحط ايه؟ الزيت. حط زيت كده. يلا شاطر. انا حطيت كله. ايوه. هات بقى الملح. ملح؟ الملح جنبك. هاتوا يلا. ماشي. عارفه ان انا حاضره وبناكل. شوف بقى انا بعمل ايه؟ بنرمي دي مناديل. ليه؟ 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 هقول لك اهو ليه نعمل كده. هبقول لك نحط المناديل ليه. بس كده. حط بقى هنا كده. امسكه. بص بقى يا حمزه. بص بقى المناديل. المناديل مليانه زيت. شوف 1 2. شوف كله زيت ازاي. لما تيجي تعملوا فشار تحط المناديل دي علشان ايه؟ الفشار يبقى مفيش فيه زيت، يبقى صحي كده وحلو. اهو جميل اهو. وكله مفرقع. حلو يا دودو؟ رأيك؟ حلو قوي. هوحش فشار عشان كده هو محروق.